السلام عليكم. اليوم جيت بعد غياب طويل، غادي تسمحوا لي لحقاش كان عندي ظروف. المهم اليوم جيت باش ندير معكم واحد العشاء خفيف ظريف للوليدات. غادي ندير لي طاغلياتيل او سومون. انا هنايا استعملت طاغلياتيل فريش، ماشي اوبليجي ديروا هادو، تقدروا ديروا هادو، كانوا هادو كيعجبوني انا، جو بريفير هادو. ما ابري تقدروا ديروا دوك الناشفين، كيتباعوا في جميع المحلات، بحال هنايا كاين في ليدل، في بارتو، وبحال في المغرب راكم تلقاو كاينين في مرجان، كاينين في كارفور. هادوك لي بات اليابسين تقدروا ديروهم حتى بسباغيتي ولا. المهم هادي غوسيت ايطاليا كيديروهم طاغلياتيل سومون، معروفه جدا على كريم. المهم غادي ما نطولش عليكم الفيديو، غادي ندوزو ديريكتومون للمقادير. عندي هنايا انا 2 قابصات ديال طاغلياتيل. عندي الوغ باش نمشي معكم بشويه بشويه. عندي البصله باش غادي نبدل نشحر بصله كامله، قطعوها رقيقه. عندي هنا 3 ديال الدروس ديال الثومه، اللي بغى يدير ينقص ينقص، انا ولادي كتعجبهم يعني ما عنديش مشكل. عندي هنايا سيبولات، شويه ديال السيبولات. باغ كونط سيبولات تقدروا ديروا انيت على بلاص. الانيت هو جو كخوا الشبات الا ما خفت نكذب. انايا ولادي ما كيعجبهمش هذاك لوكو ديالو، كندير السيبولات بور ديكوري عاود الطبيسي وصافي. عندي هنايا مليحه، ابزار، لا كريم ايبيس. هذه انا شريت غير هذه ديال لوكلير، كريم فريش ايبيس. وعندي غادي ندير هاد لو بون انتيي، وغادي نزيد تقريبا كاس ديال الحليب. علاش؟ باش نخففها. ابخي تقدروا ديروا لا كريم ليكيد. عندي هنايا السومون فومي، راه عندي جوست 150 غرام، بغيتو تزيدو هي فريمون غير باش كيدير لو غو في هذوك لي طاغلياتيل ديالنا. صافي غادي ندوزو لطريقه التحضير. صافي بسم الله. غادي ندير هنايا شويه ديال زيت الزيتون، المقله عندي ديجا سخونه. غادي نوضح هاد البصيره اللي عندي. وهنايا كما كتشوفوا راني دايره لا مارميت ديالي، درت فيها الماء ودرت فيها مليحه كما باش كنسلقوا لي فات وصافي. غادي نوريكم الطريقه ديال هذوك. فاصون توتي عندي كيف في القابصه. انا غادي نوريكم الطريقه باش كيف غادي نديرهم، حيت كياخذوا غير 3 دقائق هادو اللي فات فريش. صافي وكندير هذيك التشويمه اللي عندي. صافي كنخليها تشحر وغادي نرجع معاكم. صافي هنا غادي نوضع الريقات ديالي. بسم الله. والماء راني دايره فيها الملح. بسم الله. وغادي نخليه 3 ديال الدقائق صافي ونحيدهم. صافي هنا راكو كما لاحظتوا راني قلبت ديك البصله اللي كانت في المقله، درتها في هاد الطنيجره حيت غادي نزيد لا كريم. وهنا غادي نخلط لي طاغلياتيل. صافي حتى كتهبط هكا، كتهبط يعني كتدخل هاد الطياب. غادي نضيف لها شويه ديال البزار والمليحه. علاش الملح ما نديروش في الاول؟ لحقاش البصله غادي تكنزز، غادي زعما تكنزز، غادي كتطلق اون فيت البصله كتطلق الماء ديالها ما كتبغيش طيب، كتبقى هكا عاصيه. علاش كنخليوها حتى كتهبط عاد كنديروا لها المليحه. صافي هنايا شوفوا غير تبدا تبدي هكا تلصق لكم شويه. شوفوا انا غادي ندير غير شويه ديال الماء. المهم انا الغرض ديالي ان البصله تطيب لي مزيان، ما تبقاش تغزز في الدراري. الا حسوا بشي حاجه هكا راه ما غاديش ياكلوها هاي. صافي. وفي هذه المرحله هذه انا غادي نضيف
داك شويه ديال الصومون اللي عندي قطعته. بغيتو تزيدوا زيدوا نتوما ولي صافي. وها نتوما غادي ندير هذاك الصومون فيمي اللي عندي هنايا غير واحد شويه صافي باش غادي نزيد عليه لا كريم. وهنايا انا راه دايره لا روسيت بوغ 4 بيرسون. نتوما تقدروا واخا استعملوا جوج ديال الباكيه ديال لي بات ما غاديش نديرهم كاملين، ولكن نتوما تقدروا تكثروا. الا بغيتوا تكثروا تقدروا تدوبلوا المقادير. صافي هنايا غادي نضيف كاع هاد البوط ديال لا كريم اللي عندي. تقدروا تستعملوا اي ماركه. الا ما متوفرش عندكم هاد لا كريم ايبيس ديروا لا كريم ليكيد ديريكتومون بلا ما تزيدوا الحليب. لا كريم ليكيد هي زعما هذيك ما عرفتش واش هي قشطه طريه ولا. المهم لا كريم ليكيد غادي ديروها وما تزيدوش، ولكن الحليب ما ديروش. انا هذه من هي ثقيله اللي غادي نضيف هذاك الكاس ديال الحليب. كتبدا تطلع الغليه في هاد لا كريم غادي تضيفوا داك الكويس ديال الحليب باش كيخفف لنا هذيك هاد لا كريم. وصافي غادي صافي نخليوها غير تغلي هكا واحد شويه. وصافي غادي باش نزيدوا لي باط ديالنا عليها. صافي هنايا حتى غلا هي تبان لكم هنايا تبان لكم عقاده هاد لاصوص. بالنسبه حقا واحد الحاجه نسيت ما قلت لكمش. كاين اللي يبغي يدير كنور في لي بات. كاين دابا المتواجد كنور ديال الحوت، كنور ديال الخضره، كنور اللي يبغي يديروا بحال انا من غادي نديرها غير للدراري سا سيغ غيان. ما كندير لهمش فيها كنور. والملح بيان سور والبزار كيبقى على حسب الاختيار. صافي هنا غادي نبدا نوضع التاكلياتيل ديالي. انا غادي ندير تقريبا قابسه وشويه، حيت قابسه راه فيها سي بوغ 3 بيرسون. صافي غادي نوضع التاكلياتيل ديالي وغادي نوريكم الشكل النهائي ديال الطبق. صافي وهذا هو الشكل النهائي ديال الطبق ديالي. انايا درت راني زوقت ودرت صومون فيمي على شكل وريضه. نتوما تقدروا الا بغيتو ديروها ما بغيتوش فوالا. نتمنى الوصفه ديال اليوم تكون نالت اعجابكم. ونعاود نقول لكم سمحوا لي بزاف على هذه الغيبه، ولكن ظروف ان شاء الله يا ربي غادي نحاول نشرح لكم في سور الانستغرام ديالي باي هندا. ونتمنى لكم ان شاء الله امسيه. انا راني كنوجدوا في العشيه علاش قلت لكم امسيه سعيده. والى اللقاء في ان شاء الله فيديو جديد بحول الله.